صباح الخير. عم تسمعوا وراي أذان الفجر. فايق اليوم الساعة خمسة وتلت، أتوقع بهيك بكون صلحت نومي. بسم الله. شوفوا شوفوا، شفت شي عم يتحرك برا، طلعت التيشيرت فكرتها بني آدم. المهم عندنا كم يوم هلا كتير كتير ضغط، فأنا ونايم عم فيق غصب، مو غصب يعني، بس عم فيق وعارف علي كتير شغل. فبس صباح الخير، جمعة مبارك، اليوم يوم الجمعة. okay شوفوا عم بعمل اخر الكومنتات على حلقة غيث وسارة للبودكاست. الحلقة كتير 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 حلوة، وما بعرف ليش هيك فيني طاقة حلوة اليوم اني فايق بكير. بحس لما فيق بكير بكون في ما بعرف energy احلى، كون يوم صلاة الجمعة، فكتير بحب روح صلاة الجمعة اللي بتكون على فكرة هونيك هيك تقريبا تحت هونيك. وشي كمان تاني، شوفوا شروق الشمس كيف هلا عم تطلع الشمس. ف اجواء حلوة يا جماعة، الفيق بكير، فيقوا بكير. الساعة هلا ستة وثلث صباحا. بحس الحمد لله عم بحس بإنجاز. بس والله شوفوا مين شرف نشيط شو بسموه، البومة اللي ما بينام، ما بينام جماعة. فقت 6:30 بعثت له نشيط انا صاحي، قال لي يلا جاي. ليش ما طلب لنا شغلة؟ طلب لنا سادة النشيط. سادة يوصلون؟ يوصلون. احنا ما يوصلون عندنا. بلا يوصلون على كريم. المهم قاعد عم بكتب هون فيديو، ما فيني اورجيكم ساعات. بسرب كل شيء، بسرب كل شيء، بقول لك كل شيء بيصير في الفيديو. لا ما بقول لكم. الفيديو مبين يعني مكتوب وجاهز، بس عم عدل عليه كم شغلة، ومشكلته معقد لانه في كتير اشياء عم بتصير فيه ومدته طويلة، ف ان شاء الله يزبط، ان شاء الله يطلع. هاي اول فيديو بتحطه، هاي طولها 30 دقيقة؟ لا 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 لا، بيكون مدة التصوير جدا طويلة، يعني إذا آخر فيديو، آخر فيديو مدة تصويره كانت 22 ساعة. ليش خليت هذا أكثر. دقيقة؟ ها؟ ليش خليته بس 15 دقيقة؟ الفيديو الماضي؟ 13 كان وزيادة، لا مشان العالم ما تطفش. حرام عليك، الناس يحبون يشوفونك، فيحبون. والله ليك يا نشيط، انت كلامك حلو، الله يبعث لك كل واحد بني ادم مثل نشيط، بس لا لا الفيديو هذا اتوقع حيكون من احلى الفيديوهات، يا رب يا رب يا رب. بس ان شاء الله كل شيء يكمل. انا كل مرة تقول هاي الفيديو احلى، لانه بنحاول دائما نعدي لا لا الطبقة. الفيديو اللي قبل احلى. لا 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 ليك، انا لا الفيديو لا انا برايي هذا احلى من اللي قبله. اللي قبله كان حلو بس مو برايي يعني من احلاهم، بس هي مثل تقول لهم اضغط على الشاشة عشان تشوفون الفيديو. لا لا ما عليك، تعون سناب already حضروا.